سلام البنات، جيسبر كو فوز الي بيان. انا صباح الحمد لله. مرحبا بكم في لاشين ديالي. اني جبت لكم اليوم نوتر فيديو نوري لكم فيها الفراش ديالي واش راني شاريه. بون هذه سي لا بروميير بارتي تاع فراشي، ان شاء الله تعجبكم هاد لا فيديو. واذا عجبتكم ما تنساوش تابونيو وديروا جيم وتكومونتيو. فوالا لي في دونك نبداو بلا بروميير لو بروميير كوفرولي. هذا هو جايه لا بواط تاعو كبيره، هذا باسكو جايه جو كوفرتور هاوليك نفتحكم تشوفوا. فوالا دوك نوريكم لا فوتو كيفاش يبان. فوالا هاوليك في لا فوتو كيفاش يجي داير. هذا هو لو موديل ويجي فيه 3 كولور. يجي فيه جور دو مارون والغوز وفي البلون. انا اللي ديتو في البلون كيما هذا اللي في لا فوتو. دوك نفتحوا لكم وتشوفوا كيفاش جاي. شوفوا يجي فيه 4 مخايط والأوس. بون سي با يوس باسكو فيه ان درا بلا نورمال سامبل اللي يجي من تحت ولا كوفرتور بلس 4 تاع لي كوسان غلافات تاع المخايط. فوالا دوك نوريكم داخل كيفاش يجي داير. فوالا شوفوا هذه هي الخدمه تاعو اللي جايه من تحت. هادي عليك بزاف شابه، جايه لهنا غوز ولهنا فيها الفير، سينو كلش بلون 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 بلون، كلش بلون في البلون. ولا كوفرتور هاي لك كيفاش يجي دايره وبزاف بزاف حنينه. هادي شوفوا هادي من الفوق وهادي للداخل بزاف بزاف حنينه هايله. هادي تقدروا تغطوا بها نورمال، هادي زعما ماشي جوست هكا تحطوها في الفراشيت، هادي نورمال. هادي جو تقدري تغطي بها نورمال باسكو حنينه. فوالا هاي ليك هادي لا كوفرتور اللي جايه قلت لكم فيها كاع هاد لو موتيف هكا. شوفوا راه كاع اوتو جور كيما في لا فوتو. نجيب لا فوتو باش يبان، باسكو في لا فوتو اللي يبان مليح. هذا كاع جاي هكا اوتو كاع اوتو شغل كيما في لا فوتو كيما اون فري كيف. والبلون تاعو بزاف شباب، جاي ان بلون فريمون بلون اكسترا بلون بزاف شباب. هذا كي يتفرش يبان بزاف شباب. بون هذه لا كوفرتور. ودوكا نروحو المخايط فيه زوج هكا اللي فيهم هاد لو موتيف. هاولي كيفاش جاي لو موتيف سامبل في غدا واش فيها المخده. والقماشها جاي شغل ماشي هذاك اللي جاي ساتان، جاي باش كيفاش يعطولو ليسونسيال ماشي ساتان. فوالا فيه زوج هكذا وفيه زوج في السامبل بيوضة سامبل. فوالا زوج في الابيض في السامبل. فوالا هاي كيفاش جايه سامبل فيه زوج وفيه ان درا بلا جو. هذا انا قلت ندير عندك خياطه ترجحوا لي اوس باسكو جو بريفير لي اوس، باسكو لي اوس يدخلوا في الماتلا يقعدوا هكذاك. هذا تفرشيه من بعد كابابل يباسي يتناح في ليكوتي من شالي شي يجوز شي سنتيم. انا جو بريفير لي اوس. هاوليك هذا سان درا بلا. نقدر ميم نزيدلو ان اوس هكا في لا كولور في الغوز هكا من تحت باش ساكاس لا كولور ما يجيش كلش بلون في البلون. فوالا هادو هما المخايط تاعو. فوالا هذا هو. دوك نروحو لو دوزيام موديل. فوالا لي في دونك دوزيام موديل هذا هو. دوك نفتحو لكم هاوليك لو دوزيام موديل كيفاش يجي داير. جاي ان بيج ان بيج جاي بيج كلير افيك ان بيج بلو فونسي عليه. فيه لي طون تاع البيج
تاني هذا تاع لا تركي، وهذا تاني شروهولي ماما اختي مع هذاك وميم طون مع الاولاني اللي وريته لكم مع تاع بجرح هذا. فوالا في لافوتو كيفاش داير هاوليك او مون فغي هاوليك. انا مازال كاع ما فتحتوش هذا، ما فتحتوش كامل، مي نسي نوري لكم. ما قدرتش نفتح لكم لو دغا ديالو ليسونسيال كيفاش جاي اصلا. جاي منايا دا ومنا فيه هاد التيشو، شوف كيفاش جاي بزاف شباب، الكاليتي تاعو بزاف هايله. هايليك دوك نفتح لكم مخده مخيدو تشوفوا. بون انا دائما نشوف هادو توجور كي نشري حاجه فراش ولا حوايج ولا نابورت حاجه نحط معاها دوف صابونات هكا دوف باش تقعد ريحتها توجور شابه. دوك اني غير فتحت لو كارطون جات واحد الريحه بزاف شابه. هاوليك هاوليك لو موديل المخده تاعو كيفاش جايه، شوف كيف كيما لو دغا تاعو داك الفوقاني داك لي كوفرولي. هاوليك منا جايده وفيه هاد التيشو منايا شوف كيفاش جاي. هادو مخايدو فوقانيين، فيه تاني هذا فيه 4 مخايد. شوفوا منا كيفاش جايتو، خدتو فريمون كبيره. هايليك كيفاش جاي منا نسي شوف كاش ما نقدر نجبد تاني. هاوليك عندهم مخايد هكا في السامبل. نعملك هادو في السامبل اللي يجو من تحت، فيه داك السيستم تاع باش تدخل المخده من داخل ما تخرج، وكاليتي تاعو بزاف شباب تاني قاعده. فوالا واش نقدر تاني نجبد لكم منه نسي باش ما نخسروش باسكو ما فتحتوش. ايوا فيه هذا فيها ان دغا بلا هذا يتفرج تحت منه. هاوليك جاي فلا كولور، جاي فلا كولور هذه كيما تاع المخايل الدوزيام هذوك. هانا هذا وهو هاوليك كيفاش جاي فيه هاد التيشو مع شويه تاع لو دان هذا يشغل دان، وفيه هاد لو موتيف. هاوليك الموتيف ديالو بزاف شباب. الموديل كي يتفرج يبان شباب ديجا في لافوتو راه يبان عايل. فوالا لي في هذا هو الدوزيام موديل اللي ما قدرتش تسمحوا لي ما قدرتش نفتحوا لكم، ومام لي بري ما لاباليش شحال شراوها اكزاكتومون، ما نقدرش نقول لكم لي بري. من بعد نحطوا لكم نسقسي اختي ونحط لكم لي بري في الانستغرام، نصور لكم نحط لكم لي بري تاعهم. وهاد نورمالمون هاد اليامات نروح عند هذاك تاع بجرة باش نجي نزيد نشري عفايس، ندير لكم ان بتي فلوغ عليه الحانوت نتاياتو يبيع دي بون بري فريمون دي بون بري. وكيما قلت لكم تقدروا ميم تشرو بار فاسيليتي، شغل تخلصوا في عقلكم، تخلوا الحاجه تخيروا لحاجتكم وتخلصوا بالعقل شاك فوا تفيرسيو شويه حتى تكملوها. فوالا دونك دوزيام موديل واش راح نوريكم دوكا نوريكم واحد لي باور دو درا راهم بارتو، على بالي بلي راهم بارتو. دوك تشوف فوالا هاوليك هاد لي باور دو درا انا راني شاريه منهم زوج، راني شاريه هكذا في هاد لا كولور. هادو راهم بارتو فريمون بارتو. يجي فيه زوج مخايط، هادو راهم بون انا شريتهم 350 كي جابوهم مع الاول كانوا 350 ومن بعد هبطوا لهم حرام 300 الف. راهم في الجرف كاع الحوانات اللي يبيعوا الفراش في الجرف كاع عندهم، وكاع لي كولور اللي حبيته وانا قراف عجبوني. انا راني شاريه زوج مي نزيد نشري منهم. هايليك نخدع هذه في الجداره نخيطها لا كولور وخيطين اوتر كولور. فوالا نخدع هذيك كيفاش تجي دايره. وهذا لو دغا بلا تاعو يتفرش من تحت. هاوليك بزاف شباب تاني كاليتي تاعهم هايله انا عجبتني. وفيه هاد لو دغا
وهاد لو دغا ما نديرش قماش تاعو دغا كيما هكا ولا كيما لي بارور دو دغا لي راهم لي تاع دايما نيتو نو. هذا جاي شوفي شوفوا لا كاليتي تاعو كيفاش جايه. هذا واش عجبني. اذا تقدروا تفرشوه في الخريف كيما هاد الوقت، تفرشوه في الربيع اونتر الربيع والصيف كي تبدا الحالة تسخن مليح. هذا فوالا، هذا هو لو بروميير موديل اللي عندي. نرجعهم كيما كانوا. هذا لو بروميير موديل. دوك نوريكم لو دوزيام. لو دوزيام موديل كيف سي لا ميم مارك، برك لا كولور لي ديفيرونت. هايليك خيرت هاد لو بلو باش جو شانج، عندي روز وخيرت هاد لو بلو كيف فيه هاد لو درا وفيه المخده اللي هايليك كيفاش تجي دايره. هامليك المخده ديالو هادي، وفي لاوس بلوتو درابلا تاعو هاوليك. ندو كاع لي شيتهم حنرجعهم اوس. هاوليك لو درابلا تاعو، وعندو هاد لي درا تاني كيما الاخر كيف لا ميم كاليتي وجادو. وهذا يتفرج بزاف شباب. وكاينين لي كولور يعني تلقاو كاع لي كولور اللي تحبوهم، لي كولور لي موتيف فيه بزاف فيهم لي موديل. فوالا هذا هو اللي جاي اون بلو. وانا حابه نشري واحد اخر كاين كولور فونسي باسكو ما عنديش لي كولور فونسي. فوالا ودوكا نوريكم المخايد اللي عندي. غلافات المخايد عندي هادو شيتهم 50 في الباكي يجي فيه 4، يجي فيه زوج من هاد الموتيف اللي هو هذا وزوج من هاد الموتيف، وكيف با في لو دوزيام باكي. دونك عندي 8 غلافات. هادو شريتهم علاش زعما يجي لك كاش ضيف يبات عندك ولا تكون عندك غلافات تاع المخايد هادو. دوك من بعد انا نخيط لهم دي دغايتو باش كي يجي عندي كاش ضيفيتو نحط له حاجه شابه شغل لي دغا جداد شابين مع مخايدهم. فوالا هاهم كيفاش يجي دايرين. دوك نوريكم حنا في الدار شاريينهم. انا علاش شريتهم باسكو في الدار شريناهم وبزاف ساعدونا وكاليتي تاعهم بزاف هايله، وتجي فيهم يجوا في المخده كبيره. دوك نوريكم المخده تاعو كيفاش تجي. فوالا شوفوا هاد الموتيف هادو اللي عندنا حنايا في الدار، هادو تاعنا تاع الدار. فوالا شوفوا كيفاش يجوا. هاليك هاد الموتيف كيفاش جاي. وكاينين لي كولور كاين كيما حبيتو. كاين هاد لو جور هاد لا تيكو تاع المخده. هايليك شوف المخده كيفاش تجي داخله من هنايا. هايليك شوف بزاف شابين وكاليتي شابه شو قماشهم شباب هايل. فوالا كاينه هاد لا ديكوب. ودوك نفتح لكم تاع الباكي تاعي انايا. هذا كيما لا ديكوب كيما هاد المخده كيف جايه كيف هاد لو باكي. وهاد لو باكي نوريكم كيفاش جايه المخده تاعو. انا مخدتو ماشي كيما الاخرى، مخدتو لي ديفيرونت شويه. فوالا شوفوا كيفاش جايه. هايليك انتي ماشي لا ديكوب وحده. هامليك هايلين بزاف وبون افير. غتشري 4 ب 50,000 سي با دوني تاني شغل يعني ما تلقايهاش بارتو بلوتو. فوالا اني شاريه تاني هاد لا بسكويت بلوتو كتلو بسكويت وسمات لا هذيك تاع الماتلا. فوالا كيفاش جايه. انا حبيت ندي هادو بلاد تاع لي كوفولي ولي دغايتو ملاح تلقاوهم عادي تغطي بها
المطلة تاعي يكون توجور عنده غلافو. فوالا هذا شيتو 80,000 من الجوج كيف عند هذا اللي شيت عنده هادوك الغلافات تاع المخايط كيف عند لي ميم ماغازان. وشريت شريت هادو لي نابخون تاع لا كوافيز و لي تاب دو نوي. فوالا شريت هادو شريتهم سبيسيالمون على جال لا كوفرتور هذيك البيضه تاعي اللي عندي يسوسو معاها. شوفوا تكون عندك حاجه في الدار ولا كي تفرشي هكا تفرشي له تانيك معاها لي نابخون تاعها ايتو سي تبان لا شونط تبان من بعد. فوالا كيفاش جاي كاس سامبل وفيه هذا انا جبني كتن فيها كاس وصافي سوا مع لا كوفرتور. شريت هاكا بعد نشري هكذا في الباج بالدوغي باش نديرهم مع هذاك لو كوفرولي الباج تاعي هذاك. فوالا نشري هادو. فوالا هذه هي لا بروميير بارتي تاع الفراش ديالي. باش لا فيديو ما تجيش بزاف طويله دونك نقسمها بدي بارتي. عندي لا بروميير بارتي دوزيام تروازيام حتى نوريكم كاع فراشي. فوالا لي في الوغ جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. واذا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تابونيو وديروا جيم وتكومونتيو وابونيو باش تشوفوا كاع لي بروشان فيديو اللي حنديرهم. هيا سلام لي في